السلام عليكم، سلام ناس طاليان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال ان شاء الله. في الفيديو ديال اليوم غادي نهضر لكم على البرومو في اللحسه الصحراوية بالنسبة للاخوات اللي كانوا تواصلوا معنا في هذا الرقم اللي كتبت لكم وما بقينا درنا معاهم حتى شي حاجه، حيتاش راه كان عندنا واحد الطلب اللي اكثر من يعني ما بقاش عندنا كاع نهائيا السلعة. دابا عاد جات السلعة من المغرب والسيدة راها كتصايبها. المهم بالنسبة للاخوات اللي كانوا كومونداوها من عندنا وما تواصلناش معاهم، يعاودوا يكتبوا لنا في هذا الرقم 32 99 62 53 33. وبالنسبة للاخوات اللي حتى هما بغاوها فتواصلوا معنا في هذا الرقم وغادي نجاوبوكم وغادي نشرحوا لكم كل شيء بال détail. المهم اللحسه كدير 40 اورو كيلو وشي حاجة، يعني عندنا قرعه كتكون عامرة ما شاء الله فيها كيلو وما يزيد عليها ب 40 اورو. مكونات طبيعية البنات، مخدومة على اليد بحال خادمينها نتوما بنفسكم، منقيه، مصايبه مزيان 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 باعشاب صحراويه، بمكسرات بما فيها اللوز، فيها ال pistache، فيها ال acajou، وحتى بالعسل طبيعي هنا من الطاليان، بالبروبوليس، بودر اكيبي، بالحب العزيز، بزاف د الحوايج اللي ما تخطرش لكم على بالكم. والحمد لله لقات اقبال كبير من عند الاخوات هنا في الطاليان، وعاونات بزاف ديال البنيتات اللي كانوا رقاق بزاف، كان عندهم بومزوي، تعالجوا الحمد لله من بومزوي، تعالجوا من النحافه المفرطة. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوا واش عندنا produit اللي بحال واش عندنا القويلبات، حنا ما كنديروش القويلبات البنات حيتاش ما زوينينش، ما غيعطيكم حتى شي نتيجة على ضمانتي. اللي جربات شي قويلبات وعطاوها شي نتيجة تكتب ليا في les commentaires، واللي جرباتهم وما عطاوها حتى شي نتيجة حتى هي تكتبهم ليا في commentaire. الحاجة الوحيدة اللي تقدر تعطيك نتيجة هي الحاجة اللي كتاكليها فقط، او حاجة ديال الدهين. عندنا غيكون عندنا من القدام حتى بديل التحاميل اللي هو الزيت تسمين، او واحد الخلطة واحدة اخرى حتى هي هذيك حتى هي المهم كتسمى بديل تحاميل. sinon عندنا اللحسه حتى هي راه زوينة البنات، زوينة زوينة، تقدروا تعطيوها لوليداتكم، تقدروا ياخذوها الناس اللي العيالات اللي كيرضعوا، الحوامل non، المراة اللي كترضع، الوليدات الصغار، الرجال، العيالات، كلشي يقدروا ياخذوها حيتاش ما فيهاش مواد ديال الصيدلية بتاتا، ما فيهاش الكينات ديال الحساسية، ما فيهاش السيروات ديال الحساسية، يعني مصوبه بمكونات طبيعية وكتفتح لك الشهية. بما اننا مقبلين على رمضان كونوا اكيدين انه الطلب غيكون بزاف البنات، وبلا ما شي وحده تجي تقول لي حشومه انت حاطه فيديو وكتقولي لنا دابا تسناي. اذا اللي بغات تكومونديها تكومونديها دابا، وغادي يعني غنليفغيوها في الطاليان كامل. الارسال كيدير 7 اورو او 8، ça dépend على فين ساكنة. الا كنتي قريبه ليا راه غتوصلك ب 7 اورو، كنتي شوية بعيدة راه غتوصلك ب 8 اورو، وكتوصل في 3 ايام البنات. donc ما تنساوش تواصلوا معنا في هذا الرقم وما غيكون غير خاطركم، وراه زوينة وكتزيد في المناطق اللي بغيتو نتوما، وكتصحح وكتحيد فقر الدم وكتعالج بومزوي، اي كتعالج حتى بومزوي، وكتولي تاكلي وما كتعاوديش تفشي. يعني هذوك الكيلوات اللي غادي تاخدي راه ما غاديش تعاودي تضعافي. وكنتمنى البنات اللي خداوها من عندنا يكتبوا لنا commentaire باش هكا كلشي يعرف علاش داوين. راه ال produit ديالنا شاكر راسو براسو، ما كنبيعوش شي حاجة غير خاصنا نبيعوها وصافي. انا راني حاطه وجهي هنا ياك، وحاطه يعني انا راه قديمة الحمد لله في اليوتيوب، واخا ما عنديش متتبعين بزاف، عندي دوك المتتبعين قلال ولكن كيثيقوا فيا. donc انا ما غاديش نخسر الثقة ديالتكم على شي حاجة اللي هي عارفاها ما غاديش تنفعكم او عارفاها غادي تضركم، فهمتوا؟ c'est bon البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم. ولا عجبكم ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، وان شاء الله غيكون جديد. اي حاجة تحتاجوها مرحبا والف مرحبا. بزاف ديال الحويجات غادي يكونوا من هنا لقدام، غنجيب لكم المغرب حتى لعندكم، غير كونوا هانين. بسلامه عليكم ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي.